تعالوا نعمل النهارده الوصفة الخطيرة اللي كلنا بنحبها، البوفتيك. هو ما اسموش بوفتيك كدّاب لإنه والله هو مش كدّاب، بالعكس أنتِ بعد ما تجرّبي الوصفة دي هتعرفي إن التاني هو اللي كدّاب، وإن إحنا ضيّعنا عمرنا وإحنا نستنى قطعية الفيليتو من عند الجزار، وقاعدين بقى مستنيين الفيليتو كل ما يبقى نفسنا في بوفتيك. لمّا تجرّبي الوصفة دي خلاص هتعتمديها هي دي الوصفة الأصلية للبوفتيك، وهيبقى التاني بقى هو اللي كدّاب. أنا اعمليها في العزومات، أتحدى إن حد يقول لِك إن ده مش بوفتيك حقيقي. من غير كلام كتير يالّا بينا نبتدي الوصفة الخطيرة بتاعتنا. هنحتاج في وصفتنا نُص كيلو لحمة مفرومة، نُص كيلو بس من اللحمة المفرومة، هيعمل لِك 8 قطع. بس أهم حاجة ما تكونش اللحمة المفرومة يا جماعة مدهننة، أنا مش محتاجة لحمة مفرومة مليانة دهن، لأ أنا عايزة لحمة مفرومة دهونها قليلة. وبعدين أضيف عليها معلقة ملح، ومعلقة فلفل، ويا دوبك معلقة صغيرة من البابريكا. بس خلاص، أنا مش باحب البهارات الكتير، هي يا دوبك كده. عايز تستغني عن البابريكا استغني، وباحط معلقتين من الدقيق. الدقيق لازمته إن هو يمسك لي البوفتيك ويعمل لي ليه قوام، ما ينفعش تستغني عن معلقتين الدقيق للأسف يعني. وبعدين باجيب بصلاية واحدة بس مفرومة، مبشورة كويس، وأصفّيها من مَيّتها وأضيفها على البوفتيك بتاعي. بس خلاص، أنا مش محتاجة حاجة أكتر من كده. ممكن تضيفي ربع معلقة صغيرة من القرفة، ممكن، يعني هتدّيكِ نكهة حلوة، بس أنا ما رضيتش أضيفه عشان في ناس ما بيحبوش طعم البهارات كتير في اللحمة، وأنا منهم على فكرة. بس القرفة يعني ممكن تدّيكِ يعني طعم لطيف كده من بعيد. بس وابتدي بقى أعجنها كده بإيدي كويس لحد ما كلّهم يدخلوا كده في بعض، بس محتاج يتعجن كويس، يعني محتاج إن أنتِ تضربيه بإيدِك كويس. خلاص مجرد ما ادّاني القوام اللي أنتم شايفينه ده، أجيب كيس بلاستيك وأجيب بقى كورة، كورة، يعني زي ما باقول لِك النُص كيلو أنا مقسّماه على 8 كِوَر، يعني الكيلو فعلًا بيعمل لي 16 قطعة. وابتدي بقى أجيبه وأبطّطه كده بطريقة غير منتظمة، أنا مش محتاجة أكتر من كده، طريقة غير منتظمة، زي ما أنتم شايفين كده، بُصّي أهو. وطبعًا يبقى سمكه كويس، زي سمك البفتيك العادي، يعني لا هو رفيّع أوي ولا هو تخين طبعًا. بُصّوا السمك أنا يعني أتمنى تكونوا شايفينه كده، أهو بُصّوا يعني حلو كده. بُصّوا 8 قطع باغطّيهم كده بالأكياس البلاستيك وأشيله في الفريزر. هو أقل حاجة يتشال في الفريزر 6 ساعات. أنا عن نفسي يعني أعمله وتاني يوم يعني أعمله بالليل مثلًا وتاني يوم أعمله للغدا، عشان يبقى ماسك نفسه. بس لو أنتِ الفريزر بتاعِك كويس وأنتِ مستعجلة 6 ساعات، يعني اعمليه الصبح كليه على الضهر، هم يدّيك إنه يبقى ناشف كده وماسك نفسه. ابتدي بقى أجيب بيضة وعليها 4 معالق لبن، شوية ملح، شوية فلفل صغيرين بس حاسبي إن هو يكتر منِّك عشان ما يملحش منِّك. يعني نُص كيلو اللحمة يا جماعة بياخد بيضة واحدة بس مش أكتر، أهو. وابتدي بقى أجيب البقسماط بتاعي، طبعًا أرُب البيضة كويس زي ما أنتم عارفين. أجيب البقسماط بتاعي وأحط عليه شوية دقيق. أنا أي بانيه يا جماعة مُعتمدة عندي إن أنا أحط الدقيق مع البقسماط لإنه بيفتّح لونه، بيخلّي لونه فاتح وبيخلّي قشرته تمسك أكتر. حتى في الفراخ البانيه، في البفتيك العادي، أي بانيه بتعمليه حطّي مع البقسماط دقيق. وابتدي بقى أجيب الحتة أفُكّها كده من الكيس البلاستيك. وطبعًا يا جماعة ما تستخدميش حاجة غير كيس بلاستيك، لإن اوعي تحطيه في ورق لإن ممكن يلزق، البلاستيك هو أحسن حاجة. واكون محضّرة الزيت بتاعي، درجة حرارة الزيت تبقى متوسطة، بس طبعًا ما يبقاش زيت بارد. وأهو أحط بقى قطعة البفتيك بتاعتي في الدقيق والبقسماط، واكون محضّرة الزيت، أحطها على طول في الزيت، أهو زي ما أنتِ شايفة كده. بس يبقى الزيت زي ما باقول لِك بدرجة حرارته متوسطة بس تكون سخنة، ما يبقاش عالي أوي، بس يبقى زيت سخن. خلّي بالِك ما يبقاش درجة حرارة الزيت عالية. ابتدي بقى إيه، أقلِّب بقى في البفتيك بتاعي واكون محضّرة جنبي طاسة أو شبكة أطلّع عليها البفتيك. ما اطلّعوش على مناديل. ويا جماعة دي معلومة، ما تطلّعيش أي بانيه على مناديل، لإن المنديل بيلزق في الطبقة اللي برّه وممكن بيساعد إن هي تفُك منِّك. لكن الطاسة لأ، هتخلّيه يصفّي زيته من غير ما يخلع الطبقة اللي فوق. أهو 8 قطع ما شاء الله لا قوة إلا بالله، آآ من البفتيك بنُص كيلو لحمة مفرومة خطير، هيعجبِك جدًا، جدًا والله. أنا أوعدِك لمّا تجرّبيه هتستغني زي ما قُلت لِك عن البفتيك العادي. أتمنى إن أنتم تجرّبوه وأتمنى إن هو يعجبكم وبالهنا والشفا.